بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا حاضرين يا سامعين، قولوا معي آمين. اللهم إنا نستودعك مولانا ووالدنا بابا قابوس. اللهم احفظه من كل سوء. اللهم والبسه لباس العافية. اللهم وسقه العوم المتين. اللهم احفظه لنا من كل سوء. فضح قلوبنا وبسلنا بعافية مولانا كلالة السلطان قابوس، فهو لنا روح وهوى والدنا ومعلمنا وزعيمنا وقائدنا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. آمين يا رب العالمين.